خاوتي كيما راكو تقراو titre، bon ما تنجموش تشوفوه parce que صورتو هكذا. Bon، ديرونا like واللي حاب يشترك يشترك. 11 مونديال، اخر خبر عاجل، قال لك بالماضي راح يكمل حتى ل 2026، راهو ي viser la coupe du monde، راهو ناوي على la coupe du monde. اللي حاب يدخل ويشوف يدير 11 مونديال يلقى كاع l'article. قال لك بالماضي ما راحش يستقيل لانه في راسو في العقد تاعو حتى ل 2026، حاب يقول راح يكمل حتى la coupe du monde ولا تكاليفينا. المهم هو هذا خبر يعني شغل تنجم تقول officiel، parce que يهضروا هنايا في 11 مونديال ما يحطوش برك. قال لك باللي un coup de théâtre، قال لك تسمى خرجه من الزجاج، تسمى كاع واش تسمعوا الاشاعات وكذا. قال لك بالماضي راهو ناوي يكمل. دوك الهضرة بقات تاع.